مرحبا بجميع التلاميذ والطلبة ديال سيونس ايكو جيستيون في نوتر سيري دو كور غير بالفن. الوغ غير بالفن غادي نحاولوا نشرحوا لكم لا كونتابيلتي جينيرال اللي غادي نبداو بها ان شاء الله. شابيتر 1 غادي يكون على لا كونتابيلتي جينيرال اي سون رول. قبل ما نطرقوا شنو هي لا كونتابيلتي وشنو هو الدور ديالها وسط لونتربريز نتعرفوا بعدا على لونتربريز. Alors l'entreprise c'est une unité économique وحدة اقتصادية اللي بالدور ديالها كتكون من des ressources humaines, des ressources matérielles et des moyens financiers. Ces trois ce sont des facteurs de production واللي la combinaison بيناتهم غادي تعطيني soit des produits ou des services que l'entreprise غادي commercialiserهم في المارشي تبيعهم bien sûr pour réaliser des bénéfices. وهاد الأرباح اللي غترياليزي هما اللي غيضمنوا الاستمرارية ديالها في المارشي. هذا علاش نطرقوا لواحد لا ديفينيسيون اللي هي سامبل وصلنا لها دابا à travers هاد les éléments. Alors l'entreprise c'est une unité économique qui combine des moyens humains, matériels et financiers pour produire des biens et services destinés à être vendus sur le marché en vue de réaliser un bénéfice. من بعد ما عطينا une définition de l'entreprise اجيو دابا نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون دي سي زونتربريز على حساب النشاط اللي كيزاولوه وسط المارشي. نقدروا نشوفوا مول الحانوت ولا مول المكتبه هاد لي دو كيجيو كيشريو لنا لا مارشانديز وكيوليو يبيعوها سون اوكون ترانسفورماسيون ما كيديروا لها حتى شي تحويل. كنسميوهم لي زونتربريز كوميرسيال شركات تجاريه. كاين دوطر الا هضرت على نجار ولا سودور ولا لي غراند زين هادو ce sont des entreprises industrielles اللي كيديروا الصناعه. وإلا مشينا هضرنا علاش النوع الثالث اللي هو لي زوتيل ولا لي صالون دو كوافور كيعطيونا واحد الخدمه ما ملموساش ما كنشوفوهاش. هادو ce sont des entreprises prestataires de services. Il y a d'autres qui sont aussi qui de la prestation de services mais cette fois في الدومين ديال الفلوس. عندنا سوا لي بانك ولا لي assurances. هادو ce sont des entreprises financières de leur nature. وعندنا les entreprises اللي كيديروا l'élevage ولا كيديروا l'agriculture. Ce sont des entreprises agricoles. في la comptabilité من المهم بزاف انني نتعرف على le fonctionnement ديال les entreprises ولا على leur cycle d'exploitation. غادي نشوفوا دي زيكزامبل باش تفهموا اكثر. عندي مول الحانوت il achète de marchandises من بعد il ستوك عنده كيخزنها وكيبيعها لي كليون ديالو سويت على دوموند et l'encaisse de l'argent وداك l'argent بالدور ديالها كيولي عاوتاني يشري بها لا مارشانديز وهكذا الحياة كيبقى يدور في هذا لو سيكل. كنسميوه ان سيكل ديكسبلوطاسيون دي زونتربريز كوميرسيال. توت لي زونتربريز كوميرسيال كيدوزو تقريبا من لو ميم سيكل ديكسبلوطاسيون. عندي les entreprises industrielles. Alors les entreprises industrielles, ils achètent des matières premières. Juste après, elles les stockent. من بعد كيخرجوا هاد les matières premières من stock وكيدوزو لنا l'usine باش يتصنعوا. باش كيخرجوا sous forme des produits finis. On les stocke. Ou suite à la demande des clients, on vend ces produits finis pour encaisser de l'argent et payer nos fournisseurs pour acheter de la matière première ou le même cycle. C'est un cycle d'exploitation des entreprises industrielles. Alors qu'est-ce qu'un cycle d'exploitation? Un cycle d'exploitation où il regroupe un ensemble des opérations qui constituent l'activité de l'entreprise et qui se répètent plusieurs fois au cours de l'année. من بعد غادي نشوفوا لي بارتنير د لونتربريز. ضروري لونتربريز ما كتخدمش بوحدها كيخصو يكون عندها شركاء. لي بروميي سو سون لي اسوسيي اللي هما اللي كرياو لنا لونتربريز. غيجيو لي ressources humains, les fournisseurs, les clients, la banque ou l'État. L'activité de l'entreprise se traduit par des flux économiques réciproques. Alors, باش تكون l'entreprise ديالنا l'activité كيخصو يكون des flux économiques واحد التحركات اقتصاديه اللي réciproque عطيني نعطيك. غادي نشوفوا premier type مثلا في les associés كيجيبوا des apports وكياخدوا des dividendes ارباح في ثالث العام.
les fournisseurs qui يعطيونا des biens et services ou qui ياخدوا un paiement, les ressources humaines qui يعطيونا la force de travail ou qui ياخدوا une rémunération, les clients qui يشريو من عندنا les biens et services en contrepartie qui يعطيونا un paiement, les banques qui يعطيونا des prêts ou qui ياخدوا des intérêts, ou l'État qui يعطينا des services ou qui ياخد maintenant des impôts. Et ce qu'on appelle des flux économiques. Alors un flux économique désigne le mouvement soit d'un bien, d'un service ou d'argent de l'unité économique d'origine vers l'unité économique destinataire. On distingue presque 4 types ديال هاد les flux. عندنا un flux réel اللي هو كيكون ملموس بحال le flux ديال les biens et services que vous voyez en vert. عندنا deuxième type flux quasi réel نص نص هذا بحال لي سيرفيس ولا ترافاي ما كنشوفوش غير ملموس. عندنا لي فلو مونيتير داك التحولات الماليه سواء لو بايمون سواء لي ريمونيراسيون لي زابور لي زامبو. وعندنا دي فلو فينانسيي العلاقه اللي كتربطنا مع لي بنك كيعطيونا دي بري وكنعطيوهم دي زانتيغي. دابا ممكن نعطيو une définition de la comptabilité générale. Alors la comptabilité générale c'est une technique d'enregistrement. مجموعه ديال les techniques ديال التكناش التسجيل. De quoi? De toutes les opérations effectuées par l'entreprise. ديال اي حاجه اي opération وقعت في l'entreprise. Toutes les flux شاده والفاده. Mais au cours d'une période donnée. واحد المده زمنيه محدده اللي كنسميوها un exercice comptable. هذه هي la comptabilité générale. C'est une science d'information. ماده ديال المعلومات وحنا من بعد فاش نشوفوا ان شاء الله الدور ديالها غادي نفهموا اكثر شنو هي لا كونطابيليتي. الوغ شنو هو الدور ديال لا كونطابيليتي بالنسبه للونتربريز؟ الدور الاول لا كونطابيليتي جينيرال سي ان اوتي دانفورماسيون. كنقدروا نتعرفوا على دي انفورماسيون ça veut dire en relation avec les performances ديال l'entreprise ou les résultats réalisés. وهاد les informations شكون كينفعوا لي salariés ديالنا ولا لي ressources humaines باش يتعرف انا كوميتون سالاريير خصني نعرف الحاله ديال لونتربريز à travers la comptabilité نطلع على الكونطابيليتي ونعرف الحاله ديال لونتربريز باش نشوف واش نقدر نطلب اون ريمونيراسيون زايده ولا لا، نعرف الراتب ديالي واش مناسب ولا ما مناسبش. بالنسبه لي بنك الا طلبات لهم لونتربريز ان كريدي بيان سور كيخصو يطالع على سيتوياسيون فينانسيير ديالها ولا لو باتريمون ديالها. بالنسبه لليطا ضروري ما كطالع عليه في التالي العام باش كتعرف شحال خصك تخلص عمو ديال لي زامبو. سي très important. Deuxièmement, c'est un instrument de gestion. Je ne peux pas gérer l'entreprise sans avoir des idées sur la comptabilité générale. كيخصني ضروري لا كونطابيليتي جينيرال هي اللي كتعطيني الاليات الاولى وكتعطيني كاع ça veut dire toutes les informations اللي كيمكنوني انني نسير داك لونتربريز ونزيد بها للقدام. الوغ اللي كيقول لك راه كيعجبني نكون ماشي جيستيون صعيب شويه الحال، ضروري راه لي دو كيتمشاو ensemble. ما كاينش تكون جيستيونير ما كتعرفش لا كونطابيليتي. 3 c'est un moyen de preuve. Alors il مشى توقع لا قدر الله ان كونفلي بين لونتربريز وان سالاريي ولا مع لي كليون ديالها ولا لي فورنيسور باش تقدر تبرر الذمه ديالها ولا نعرفوا شنو واقع. ضروري ما كنمشيو لا كونطابيليتي لان مسجل فيها كيف ما كنقولوا الشاده والفاده توت لي زانفورماسيون كيكونوا لا كونطابيليتي ديالنا وداك الساعات كنعرفوا راسنا من رجلينا وكنعرفوا شنو واقع في لونتربريز. لا شين يوتيوب مازي ال تابوناو معنا، تخليو لنا لي كومونتير ديالكم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. تري بون كوراج. بالراحه.